الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. العيد جاينا وفاحت ريحته في كل مكان. اجاو تبقوا معانا اجواء العيد في قرواننا الضيق. العيد والعيد ديما العيد يقعد ديما فرحه، معناتها قبل ولا توا ديما الناس تفرح بالافطار وكذا، والعباد كانت صايمه شهر كامل، وفرحه في صغار وفي الكبار، معناتها فرحه ديما العيد فرحه مهما كان قبل ولا توا، معناتها ديما العيد فرحه. سعيد اولا، مبروك علينا وعليكم وعلى التوانسة كل كي وعلى العالم الاسلامي. ها؟ ان شاء الله ربنا ينجح فلسطين. ان شاء الله ربنا يحميها. قبلنا احنا يحميها قبل ما يحمينا، خاطر لان عندي غير عليها برشا. والله عندي غير عليها برشا. وربي ينجح العالم الاسلامي. قبل كان عندنا عيد وكانت عباد تفرح بالصغار وخرجوهم والوعاب، وتوا ما عادش فما عيد، حتى رمضان ما مسست ال 20 يوم الاولانيين ولا 10 ايام ولا 15 يوم شم ريحه رمضان، توا لا فما ريحه رمضان ولا فما رمضان، رمضان جا البارح وفى اليوم. عيدنا وعيدكم مبروك. العيد قبل نوع وتوا نوع، قبل خير وتوا قبل. قبل تمشي الناس في بعضها وتجي توا بالتليفون. هكا. ما عادش تسمى عيد. العيد اللي يجيك اللي عنده صغاره من بعيد واللي فهمتي توا واللي في ولاية اخرى، لك اللمة العائلية، هذاك المواسم اللي بقات تلم العائلة التونسية هو العيد، هو العيد سواء العيد الكبير ولا العيد الصغير. sinon توا بعالم الاتصالات الموجود توا فما تشتت اجتماعي، خاطرك الاعياد هي اللي تلمك العائلة التونسية. هذا رانا نخدموا الشربات في شهر فيها بمناسبة العيد ومناسبة عيد الفطر المبارك، إن شاء الله ربي يحيينا حياة طيبة. وإن كانت البلاد تزين زينوها بلدية زينها بلدية. العيد نحن كلنا هكا خدمتنا. العيد بالذات. العيد العيد بالذات يجي معروف، معروف من أول يجونا من كل بلاصة. كل بلاصة يجونا كل عيد. هذيك خدمة. صنعة قديمة اللي باش تكون صنعة قروية قديمة. هذيك القرآن على الزياب والمخاط. فرصة حلوة تخلينا نجتمعوا بأعز الناس لينا، تخلينا نجتمعوا بالعيلة نتاعنا، إن شاء الله كل عام وأنتم حيين بألف خير، وإن شاء الله كل عام والفرحة عمرة قلوبكم. groupe راديو ويب ميغا كرمون يتمنى لكم عيد مبارك.